السلام عليكم خوتي خواتاتي، وكي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين، صحتكم لاباس؟ عدنا من جديد وعدنا من جديد. سمحوا لي كنغبر عليكم لظروف ما، كاين الضغط عليا بزاف، مسؤولية كبيرة عليا بزاف، شي ظروف اللي ما نقدرش نقولهم لكم، ظروف قاصحين بزاف اللي ما كيخلوش ليا الوقت انني نسجل فيديو، هي غير كنخطف لقطات وصافي. الا شفتوني لحت شي فيديو عرفوني راه غير خطفت لقطات. انا ماشي من طبعي انني نميك على قناتي، تعبت عليها، تكرفست عليها باش طلعتها، ولكن الظروف قاصحة وحتى شي واحد ما كيحس بها الا الله سبحانه وتعالى. هنا البنات جيت نشارك معكم الروتين ديالي، ما جيتش نشارك معكم همي، جيتكم بطاقة تحفيزيه وطاقة زوينة واللي عندها شي كوزينه تنوض تجمعها، واللي عندها شي potager تنوض تحكو، واللي عندها شي مينات تنوض تغسلهم، تنوض تعاون راسها وتشجع. وكنتمنى العيالات والبنات وربات البيوت يشوفوا هاد الفيديو ويتحمسوا وينوضوا. انا راه هكا من طبعي، راه ماشي عاد درت الكاميرا اللي تنبين لكم تنمسح، راه انا هكا تبان ليا نبشه خصني نمسحها. المهم خصني نمسح هنا وهنا وهنا وهنا، كاع اللي بانت ليا موسخه كنمسحها، ما تنخليش داكشي يتراكم. كاين شي نوع اللي تيمسح كل بلاصة كيدير ليها نهار، هذيك الا كانت شي حاجة اللي تستاهل انك كل حاجة ديري لها نهار. اما بلاصة الدار نقية وكيخصك غير منين تشوفي طبيعاتها كتمسحيهم، كتبقى الدار ديما مستمرة ونقيه. شو تبارك الله الجليج ديال الكوزينة في الحيط كيبان كيلمع، لان هنا كيبان النقا. اي بلاصة بانت ليا كندوز، ما كنتسناش انها توسخ. والكوزينه من الضروريات انها تمسح يوميا وانها تحك يوميا، يعني الجليج راه غير produit تحك تمسحي به وهانتي دايزه، او الا ما كانش produit راه غير الشبكة de javel او اوني جافيل وكتحكي وكدوزي صافي وهانتي دايزه منقيه الدنيا. اهم شيء هو النقا. شو تبارك الله الدنيا كتلمع. ايوا عطيوني على شي j'aime وشي commentaire يكون زوين، او قولوا لي سيري الله يعطيك الصحة. راني انا اقسم بالله اللي كنخدم من نيتي، ملي كنشد الحاجة واخا تكون كيف ما بغات تكون كنشدها صافي كنضيها. ايوا كما قلت لكم البنات، اي حاجة دزت عليها راني ما كنخليش فيها شي حاجة اللي تعاوديها من ورايا. المهم انا البنات منين فطرنا وسالينا وجمعت الدار، دزنا للثلاجات بجوجهم غسلناهم، يعني فركتهم كاملين بالطاجيرات ديالهم بالمجوره تاعهم بكل ما لي، المهم بدون تفسير. مهم فركتهم كاملين، يعني كاع داكشي اللي فيهم خرج وتغسلوا وتنقاو وتمسحوا وترجعوا كل حاجة في بلاصتها. بالحق انا ماشي انا اللي رديتهم، ما كنعرفش نردهم، ردهم ماليهم اللي كيعرفوا يردوهم. انا كنعرف نغسل نرد نحط، هادشي اللي كاين. وما تنساوش شي like، شي تعليق زوين، شي partage، تعاونوا معايا في القناة الله يسهل عليكم. هادشي اللي كاين. المهم البنات نقا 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 نقا، لا ما ادراك ما النقاء. المهم هنايا جافيل ضروري، جافيل هو الروح ديالي، انا ما عنديش مع جافيل كيقهرني في يديا، ولكن جافيل هو الروح ديالي ضروري. الا ما شقيت بلا جافيل كنحس بالشقه عندي ناقص. والشويته يا الناس في البلايص اللي ما كتدخلش فيهم الشبكة ضروري ضروري. قلت لكم انا راه تحطيني على الجرح برا، تحطيني على الجرح برا، اقسم بالله الا داك الشرفة بلا ما توريني من دايزه على الشقة من داك الشرفة. المهم انا البنات دزت غسلت الاول الطاجيرات، غسلت الدجاج، غسلت البانيوات، دابا هادو المجوره ديالهم حتى هما غنغسلهم. المهم راه شحال من حاجة ما تصوراتش، شحال من حاجة نقصتها من الفيديو، شحال من حاجة حيدتها ما صورتهاش باش ما يجيكمش الفيديو طويل. انا حاجة وحده كنغبر عليكم، كنغبر دايرة بحال رمضان، كنجيكم مرة في العام، كنبان لكم مرة في العام. ظروف شوية قاصحة ومسؤولية قاصحة، يعني ما كتكونش عندي وقت انني نسجل ولا انني نلوح، وكتكون بعض المرات كتكوني في شي بلايص ما فيهمش الويفي، بعض المرات تليفوني تا هو ما كيساعدنيش، كيتبلوكا ليا بعض الخطرات، كيهز غير فيديو واحد، قبل ما نمونطي داك الفيديو كنبي نزيد فيديو اخر كيتبلوكا، ما كيبقاش بيهز ليا ال quantité ديال الفيديوهات بزاف. هادشي اللي كاين. كنستاهل منكم انكم تدعموني وصافي. هادشي اللي غنقول لكم باش انا نشجع ونبقى نسجل لكم فيديوهات ونبقى نتحارب، واخا يتبلوكا الفيديو واخا يتبلوكا ليا التليفون نبقى نصور ونلوح لكم. المهم كنغبر عليكم، ماشي ما كنغبرش، حتى كيطيح ليا التفاعل اللي كنعاود عاوتاني نحيا من جديد. هاد المرة ان شاء الله غنحاول ما امكن انني ما نغبرش، ونحاول ما امكن انني ما نخليش التفاعل يطيح ليا. هاد الشيء اللي كاين، وراكم كتشوفوا كلشي لعينيكم، اي حاجة دايزه مغيزه. ونخليكم دابا مع الفيديو، نتوما غتشوفوا شحال شنو درت وشنو غسلت وشنو صايبت وشنو. المهم هاد الفيديو خاص غير بالطاقة الايجابية اللي معكازه تنوض تجمع، تنوض تخمل، تشوفي هاد الفيديو تفرحي وتنشطي وتنوضي تجمعي دارك. يلا هنا البنات، لا تقولوا لي حكا كنتي تتغسلي الماعن شوية زدتي البوطه، حيت هاد البلاصة البنات تيتلاح فيها الماء، والماء منين كيتلاح فيها كتولي البوطه عامرة بالماء وما كتبغيش تشعل. وهاد البلاصة كاملة مع قريبه lavabo، اي حركة درتها ديال الماء كيتلاح فيها الماء، يعني خصني obligé انني نتايا نمسحها معايا. وهذا الشيء اللي كاين، ها نتوما مع الفيديو. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا يا خوتي المعينات اللي غسلت، الجليج ديال الارض خرج كيلمع، حكيته وعاودته. راه قلت لكم ما كنسجلش لكم كلشي، راه غير لقطات. وما تنسونيش من j'aime وتعليق يكون زوين، والله يسهل عليكم ويسهل على الجميع.